انا بكري مليكة. هاد الارض عطاها لينا سيدنا الله يرحمه، عطاها للناس المساكين اللي عنده الوليدات بزاف، عطاه الارض باش يخدم فيها. الحسن الثاني الله يرحمه هو اللي عطانا هاد الارض. قالوا بلي بغاو يعطوا لبا الارض، قالوا لي انت راجل كبير ما غتقدش على هاد الارض. قال لهم ودي انا راه عندي اللي يخدم فيها، ولكن ولدي كبير انا قاري، هو اللي غنعطيه يتكلف بهاد الارض. احنا نخدمو ونعطيه، هو يخلص القرض ويخلص داكشي اللي شدات ديال التعاونية، هو يخلص داكشي اللي درنا. حنا جينا دريات صغار، القبيلة كلها تعرفني، اللي شافني دابا غيعرفني. جينا حنا دريات صغار، خدمنا فيها هذيك البلاد، خدمنا فيها، ضربنا فيها تماره. نهار اللي طاح با مرض رجعوا. خدم فيها انت وخوتك؟ انا وخوتي، انا وخواتاتي، انا وخواتاتي. نهار اللي طاح با مرض صافي، با تشلل مسكين، 11 عام هو مشلل. ناض هو يشد كان دار ليه بالوكالة باش زعما هو اللي غيتكلف، حنا نخدمو هو يتكلف بالخلاص. حنا ما قاريينش، هو اللي غيمشي يخلص القرض، هو اللي غيزيد لينا الكريدي حنا نخلصو، هو يزيد الكريدي حنا غنخدمو حنا نخلصو. فعلا داكشي اللي دار. نهار اللي مرض با جا هو هز الوريقات، هز الظهير اللي فيه الملك وبا الله يرحمه، راه الله يرحمهم بجوج، راهم في دار الحق بجوج. مشى هز لينا الوراق غبرهم. نهار اللي تملكت الارض مشى سجل وحفظ هو في سميتو، ما دخلناش حنا معاه، حنا على البنات. دابا الناس كيقولوا لي، الناس كيتلاقاو معاه كيقولوا لي حشومه عليك، عطي لخواتاتك حقهم، ساكن مع عيالات عطيهم حقهم. كيقول لهم دابا راه نقول لك شي ما تكونش شي 10 سنين دابا باش هو باع، وباع بمنيار، باش باع بمنيار القطار، 13 قطار هاد جنب البحر في المنصوريه، عملت بن سليمان. انا دويتي معاه وما كيتصنتش لينا، قال لك سيري بحالك. قلت لي خيتها لا انا عندي نصيص، ما عندي لا الماء لا الضوء. تعال خويا خذ هذاك النصيص وشري لي انا شي appartement لتحت والله يسامح. قال لي انت داريه بحالك، قال لي وقيله انت مريضه، انت مريضه في راسك. قال لي اخويا هو الكبير فينا زعما، هو مول العقل زعما، هو اللي خلاه با زعما غيحن فينا وغيشوف فينا وغيدير بحسابنا. والو حبيبه انا ما عنديش حبيبه، انت دخلتي عندي وتشت، ما عندي لا بنت لا ولد لا راجل لا ولو، انا كاع كنسعى كندور مع الناس. الحمد لله حبيبه ديالي، حنا نسعاو سيدي ربي الحبيب. خواتاتي انت حنا النهار الاول ما كانش عنده هو والو، قال لي با نجوجك، حيك الارض ما يعطوهاش ليه الا ما كانش مجوج. قال لي با، قال لي انت واش ولدك، ملي بغى يعطي با الارض قال لي واش ولدك مجوج؟ قال لي ما مجوج. با كذب الله يرحمه مسكين، ملي عشد الارض وجا جوجو. ها انت حبيبي ديالي، جوجو حبيبه ديالي. نهار اللي مرتو سكنت معانا ما عرفتش 3 سنين ولا 4 سنين، قالت لي صافي ما قدتش على البقار والغلام والكاز الكوري وحشا وجاكم، ما قدتش. قالت لي عزل ليا. قال با بغيت نعزل. قال لي با وليدي بغيتي تعزل ماشي مشكل، اعزل، حنا كنا ساكنين في البرارك. عطاه با براك، دار حيط بيننا وبينه، صافي سكن هو ومرتو في هذيك البراكه، حنا بقينا في هذيك البراكه حتى حنايا. نضت انا بنيت انا خواتاتي 4، واحد الدريه اختي في فرنسا كتصيفط لينا مرة مرة مسكينه كتصيفط لينا شوية، واحد الدريه اختي هنا حتى هي في الطماريس حتى هي عاونتنا شوية، واحد الدريه اختي حتى هي تما حدايا انا تعاوننا، بنينا محيل، بنينا عشوائي، بنينا حبيبه ديالي. دابا ملي باع الارض وداك الشيء اش كيقول، حتى من المحل ديال الوالدين سدوا علينا، حتى المحل دابا بغينا نمشيو غير نشوفوا نزوروا غير المحل ديالنا ونشوفوا منعنا. قال اختي ما تعطيهمش السوارت، ضروري حبيبه ديالي ما يبقاش فيك الحال، خدمنا عليك وقريتي ولادك، قريتي ولادك وما حنيتيش فينا حنايا، فلوسنا حنا كيصدق فيها على عباد الله، كيشري العيد لعباد الله، وانا ما عندي لا ولد لا بنت لا والو، ما عمر ما صيفط لي حتى 4 دريال. ما كتفكرنيش، ملي كنقول لي خويا تفكرني كيقول لي وقيلا انت مريضه. ما درنا دا حاجة، ملي حنا يلاه درنا دا عدد الموتى والورثه، ملي كيقولوا للناس اعطيهم، اعطي لخوتاتك رزقهم، راه ضربوا فيها تيمار، راه بالقبيله دابا راه كلهم غيشوفوني غيعرفوني، راه ما نكذبش، راه الله شاهد علي. اش غنقول لخويا؟ نقول ليه راه خلينا لك الله، الله هو الفوق كل شيء، راه الفلوس ما تدومش ليه. دمركم هاد دمرنا، رزقنا، عطاه لولادو، شرا لولادو الطوموبيلات، شرا لهم الديور. كاين 06 07 25 27 99.